السلام عليكم، شلونكم يا مواطنين؟ والله اليوم حبيت احكي على خسارة المنتخب اليمني 5-0. والله انقهرت عليهم حيل، يعني احب منتخبنا يفوز بس مو لهالدرجة 5. يعني ذول جايين ضيوف. وشفت فيديو ذولي شباب هيك صغار عديمين الاخلاق والتربية، يعني اهلهم ما مربينهم، مسوين فيديو على اساس واحد قاعد يبكي ويقول خسرنا 5، ذاك يقول له تعال امشي على البيت يلا مو. يعني اول شيء المفروض تشكرون كل الدول المشاركة بالخليج، وخاصة اليمن ظروفهم صعبة واجوا يدعمونا، يعني احنا المفروض نشكرهم ليل ونهار. يعني هاي الضيافة اللي ضيفوها اهل البصرة للناس اللي جاية تشارك تعتبر لا شيء، لان هم جايين يدعمونا. احنا بلدنا تعبان، بلدنا شبع فساد، فخلف الله عليهم اجوا ومشكورين، وان شاء الله القادم افضل يدعمونا اكثر. وذول ذول مسوين الفيديو على اساس يتمسخرون او يستهزئون بالمنتخب اليمني، احب اقول لكم انتم ما عندكم اخلاق، وولاد 60 حيوان، واهلكم ما منطينكم تربية زين. فالمفروض اللي يشوف الفيديو مالكم ما يشجعكم. شوف التعليقات مشجعينهم، الاغبياء والهمج اللي مثلهم مشجعينهم، بس احنا ما نشجع على هذا الشيء. وان شاء الله يفوز اي واحد من العرب عادي، شكو بيها، نفرح له زين، لان اولا واخيرا الدول جاية تدعمنا. وشكرا للخليج، وشكرا لكل العرب اللي دعمونا. وانتم اللي مسوين فيديو تستهزئون، انا اقول لكم انعل ابوكم لا ابو شرفكم، اكيد انتم ما عندكم شرف. وتحياتي للجميع، bye bye.